شو عنا؟ عنا؟ عنا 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 كله عنا، المنا والمش منا، عجبال عجونة ما تطلعوا من دوني، ابقى ما بحكي عنا، صاحبي مثل مثل الجنة، طرابلس الجنوب تقربوا القلوب، بيروت بدمي عنا، كل الكون غنى، بس بعد عنا صاحبي، بس بعد عنا، الزبالة بعد عنا، واللحمة بعد عنا، ادمان حبوب الكل ميقطع عالزروب، بعصا من نبض الشارع وطي راسك يا حبوب، الكل مسطل متعاطي خالص مطفي مثل الارنوب، شعب مخدر بلا رئيس يابا طب مين بينوب، في عالم بعدها بتنتخب مثلها مثل الحمير، هي اجت للغني بس راحت على الفقير، عنا كله بيكذب حقيقة مش اشاعة، 5 دقايق جاييك ما تدقلي كنه الساعة، نحن منتدين من كله وكله بيتدين منا، بيقبض 500 بيصرف 900 منا. طب ليك هلا انت خبرني شو عنا؟ هلا نحن عنا، بس الجاي بكيف؟ يعني يوجد، يوجد. مفيت لك old school نازل ريمكس باندا، حقلك عن لبنان كم من شغله ما بتتصدق، عم تسأل عن بيروت طب ميل فرجيك كيف، بيطفوا الماري من هون تيولعوا صاروخ الكيف، كل ما تعطش بلبنان صوتوه بيعلي السوح، كانوا ضلوا عنا لو ما توقف ابو سلي، هيدا هو لبنان. طيب امشي نزلك سفرة، وقد ما تنوع بالنسوان حتضل عجبيتك الشقرة، لك عنا كله خالص حتى الارزة رخيتة، بلد بدون قانون بفقع سكرة بمغارة جعيتة، بناتنا بالجمال ملايك نازلة على الارض، بس نفسية انسى شيطان مع فلتر ورد، تركب معك بالفيراري بتقلك كسر فينا، طب شو فايدة الفيراري اذا مش حامل حق بنزينة؟ لك ايه قليل حب فوتي فيي كذبة اكتر، بفكر كان دقلك لو الشام موريس ما تسكر. يا شباب بدي اشكل استوديو، يلا عندكم شي تاني ولا خلاص؟ انا هلا ولعت، كفي انت؟ بنكفي مع بعض انا. طب انا برد، انا برد، يلا 1 2. عنا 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 قلت لك كله عنا والكل بيحكي عنا، طوايف كتار كلهم بنظري كبار، دروز مسيحية اسلام شيعة سنة، بس بعد عنا حمشريتي بعد عنا، احزاب مجنزرة بتدير البلد باصبع، وناس بتفتي بخنزرة بتبعبع مثل الضفدع، عنا بضاعة مسممة، عنا اكل خربان، عنا مذيعة مسمسمة، عنا السياسي جربان، وعنا فودكا مضروبة والحشيشة مرشوشة، وعنا بنت الليل مشدوبة واجرة التاكسي مخشوشة، وعنا الحقيقة مغيبة ونحن للكذب عنوان اعدائنا، عنا مدربة ونحن والحرب جيران، عنا بيصطادوا البوكيمون والبلد ما في كهربا، صاحبي قلق بانكيمون لما قلنا مرحبا، عنا الموسيقى مش فيروز صارت دعور، اللي بيتصور مع كلينج دغري بيقلب مغرور، مشهور مش بايدي الا اقول الحقيقة، نظرة رولا بانا رولا صاحبي ما كانت بريئة، بلا شركة انتاج العالم هي عم تشهر، مع اني كنت معها من شي 4-5 اشهر.